راح نلعب ماينكرافت لعبة الصياد والفريسة، ولكن هاي المرة كل شي اختلف لان انا راح اكون سبايدر مان. wow، سبايدر مان دمر الدنيا يا جدعان. wow. okay يا زيرو. okay، طبعا يا اوجا التحدي راح يكون انه انت تعيش نص ساعة تهرب من عندي. اوه، يعني زيرو تريد تطاردني؟ yes. اتحداك يا زيرو تمسكني، واني قبلت التحدي، ولكن يا زيرو شوف، اذا قدرت تمسكني اني اوعدك راح تكون انت بطل خارق حقيقي في ماينكرافت. okay يا زيرو؟ okay. are you ready؟ يلا بينا. لحظة زيرو، هذا منو اللي يخلف؟ 2 1، الله يستر. الله، شوفوا الطلق اللي رميته بالسماء. ارمي علي، ارمي علي. شوفوا الحركة الرهيبة. شوف يا زيرو، إيه، تعال، وينك يا زيرو؟ شوف. يمك، يمك. اني اليوم صرت بطل خارق وراح اقدر اهزم كل الاشرار، انت متاكد؟ شوف يا صديقي يا زيرو، اريدك الحين تعطيني اسم اي شخصية شريرة في ماينكرافت، واوعدك راح اهزمها باستخدام القدرة الخارقة تبعي. شنو رايك okay، 1 2 3. شنو رايك يا صديقي بالبطل الخارق الجديد اوجا سبايدر مان؟ شنو رايك؟ جاوب. انت بطل فاشل. اول شيء قوتك جاية من الدروع، ثاني شيء طيب. انت بطل فاشل. اسمع، جت لي فكرة احسن. شنو رايك نلعب الصياد ضد الفريسه، ولكن انت اللي راح تكون سبايدر مان واني راح اهرب من عندك، واذا قدرت تمسكني انت البطل الخارق، ولكن اذا ما قدرت تمسكني انا اللي راح اكون البطل الخارق. okay؟ okay. هاي القدرة الخارقة تبعي، اخذها يا زيرو، اخذ يا زيرو. شوف حتى الدروع. لحظة خليني انزع لكم القناع مال سبايدر مان، شفتوا؟ okay، هاي الدروع يا زيرو، اخذها كلها. شوف خلاص، اريدك تتحول الى سبايدر مان باسرع وقت. يلا يا زيرو، يلا. انا سبايدر مان. الله، حلو يا عيال. التحدي راح تزداد صعوبته لانه زيرو قيمر راح يكون سوبر، قصدي سبايدر مان. okay، نبدي. يلا جاهز، راح نلعب الصياد والفريسه. okay، يلا يلا يلا. هذا منو؟ هذا باتمان وراك. وين؟ اهرب يا اوجا، بدينا. يا ويلي. اقدر يا أمشي. ويلي، لا، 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 لا. تعال يا noob. لا، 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 يا ويلي، يا ويلي، يا ويلي، يا ويلي. سبايدر. شلون نسيت اني؟ هاي شنو؟ okay، اهرب يا نقلتني أوجا. من مكان بعيد. والله مشكلتك يا عيال، مشكلتك. وينك؟ هذا انت. okay. تعال. اوه يا زيرو، يا عيال، سبايدر مان او زيرو صارت عنده قدرات خارقة، يعني بضربة واحدة يقدر يهزمني. what، يطير؟ شنو هاي قفزته؟ هاي. لا، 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 لا. تعال يا noob. لا، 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 زيرو، سبايدر مان، انا احبك، انا احبك. انا ما احبك. تعال. باتمان، تعال. باتمان احسن من عندك. شنو؟ انت سبايدر مان ترى يا noob. هاي شنو البناية؟ what، هاي البناية جديدة. وينها؟ هاي قدامنا. أوه، هاي مرة ثانية. تعال، أوه، تعال. يا ويلي، ابتعد عني، ابتعد. والله ما تقدر تضربني. يلا جرب What؟ اضربني، جرب القدرة الخارقة، شوف ايش راح اسوي لك. اوه، راح اموت. يا ويلي، يا ويلي، يا ويلي. تعال يا noob، تعال، تعال. يا عيال، يرمي علي شباك، ما ادري ليزر، ما ادري شنو. ما اعرف حتى انا. okay، راح اختبئ اني بهذا المكان. أوه. okay. اوقع، اوقع. شنو عندك؟ باو علي. يا ساتر، ايش راح يسوي يا عيال؟ باو علي. اوه. صبت. لا. يا ويلي، يا ويلي، يا ويلي، يا ويلي. يا عيال، التحدي جاي تزداد صعوبته بشكل مو طبيعي، كل مرة يكون اكو سيف و pickaxe وادوات قوية، الحين الشخصية صارت قوية. okay، جرب تستخدم قدرتك بالماي، خلينا نشوف. okay، مال القفزة؟ إيه، إيه، لا، جرب. ما اقدر، ما اقدر. يا عيال، خليه يختبئ، اني خليه يختبئ. يا رب ما شافني، يا رب ما طبعاً ما شافني. okay. اكو صناديق. وين؟ اكو صناديق، اكو صناديق. okay، خليني ادخل اني يا عيال. انا ناخذ ال loot قبل لا تاخذه انت. لا، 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 اترك لي صناديق، اتركني اني اريد اشوف شنو موجود. انت عندك قدرة خارقة. من وين الدخول؟ من وين الدخول يا عيال؟ okay، كسر طريقك يا noob. لقيت الابواب. تمام، شنو هاي البناية؟ فندق؟ تعال شوف، تعال شوف يا اوجا. ثواني، ثواني، هاي شنو هذا الفندق؟ يا اخي شنو تعال شوف، تريد تخدعني حتى تهزمني. أوه، سبايدر مان. okay، اهرب يا اوجا. تعال، تعال، ما قتلك، ما قتلك. okay، اهرب، اهرب، اهرب. يا ويلي، جاي طاردني. هاي شنو الصورة؟ او انا اذا شافك اياها. هاي شنو يا عيال؟ يا عيال، اكو تعديل. انا طلعت بالصحيفة. اسمع زيرو، مو بالصحيفة، انت حاليا مطلوب للعدالة. صحيح؟ اي. صحيح. يا ويلي، يا ويلي، يا ويلي. تعال يا noob. اوه، هاي شنو؟ سبايدر مان مطلوب للعدالة يا عيال. okay، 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 okay. كذابين. okay يا عيال، هاي تشوفون صور سبايدر مان بكل مكان، سبايدر مان، سبايدر مان، okay. سبايدر مان. okay، okay، يا ويلي. يا noob. صندوق. okay، هاي شنو؟ okay، okay يا عيال، تمام، تمام، تمام. هاي شنو؟ هاي شنو؟ what؟ تحولت. تحولت الى سبايدر مان، بس لا هذا غش يا زيرو، انا ما راح اغش. عطني. هاي شنو؟ اوه حصلت ملصق. وهاي شنو؟ خليني انظفك يا قذر. وهاي شنو؟ هاي شنو؟ اوه هذا العلاج اذا اضرب هذا شنو؟ وقف وقف. okay فرصتي. يعطي قوتي. اوه والله ما انتبهت. okay يا عيال، okay يا عيال، okay يا عيال، ماكو طريق للهروب. شنو؟ يا ادخل والله ادخل اني. هاي شنو صاير هنا؟ حادث. شنو هذا؟ منو يا اوغا؟ هاي شنو؟ هذا منو؟ سبايدر مان. okay اكلت سبايدر مان اني. شنو صار؟ شنو هذول؟ لحظة لحظة يا عيال، وينك وينك؟ شغلات جديدة، خليني اسرق هنا اني باسرع وقت باسرع وقت. وينك؟ تمام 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 يا عيال. okay انزل يا اوغا. okay انزل انزل بسرعة، انزل يا اوغا بسرعة. والله انا ليش اخاف؟ ما اتدمج. تعال يا noob، تعال عني، تعال يا noob، ابتعد يا ويلي يا ويلي، ايش راح يسوي؟ تحاصر يا عيال يا ويلي. اهرب، تعال يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا عيال، حاصرني. ضربتي قوية ترى، انتبه. اعرف اعرف، هاي اخذها لك. شنو هاي؟ okay اهرب يا اوغا، اهرب. طحت بالماي، طحت بالماي، بسرعة بسرعة خليني اطلع عني. okay يا ويلي يا ويلي، منين جاي تجيب bucket الماي؟ عندي باكيتات حصلتها بالصناديق. okay يا عيال، الدنيا جاي تصير ليل، باسرع وقت اني خلي اهرب. والله العظيم ما راح اخلي سبايدر مان يمسكني اليوم. okay انا قادر يا عيال، مو مشكلة مو مشكلة، الحمد لله والشكر. لا يا اخي ما اعرف استخدمها. وينك وينك يا زيرو؟ جيت انتقل لك. والله ما راح تقدر تمسكني اليوم. وين هاي شنو؟ منو هذا؟ ماكو شيء ماكو شيء. والله شفت قبل شوي سبايدر مان هنا يا عيال. لا لا ما شفته، هذا بالماي. اوه ليش ما تلبس القناع؟ نازعه. لا لابسه يا كذاب، البس القناع. هاي شنو؟ هاي شوف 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 هذا القناع تبعك. okay انا اعرف انت تريد تغدرني، بس شوف القناع اذا تلبسه يا زيرو اوعدك راح تصير بطل خارق ان شاء الله. اوه شوف هاي الحركة الحين يا زيرو. okay اهرب يا اوغا، اهرب يا اوغا. شنو؟ ليش ما تستخدم القدرات الخارقة اللي عندك؟ انت سبايدر مان. okay وقف مكانك. يلا اتحداك تصيبني، اتحداك. يلا يلا اتحداك. قول له قول بالقدرات الخارقة اللي عندك. يلا يلا يلا. okay جايك يا noob. okay خليه يهرب خليه يهرب. يلا okay يا ويلي. okay لا راح اخسر راح اخسر اخسر يا عيال. تعال يا noob راح اخسر. وينك؟ يا ويلي. اوه هذا شنو المكان؟ اوه المكان الثلجي. okay ممتاز، مكان ثلجي. شفتك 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 يا noob، شفتك يا noob. هاي تخليك ترمي الشباك. تعال يا زيرو. كذاب والله العظيم. هاي شو اسمها؟ web. okay عطني. شوف شوف جرب جرب تستخدم، اضغط عليه. انت سبايدر مان الحين. عطني. اعطيتك اياه يا زيرو. انا ملقلق. اوه صار عندي شيء على ظهري. okay خذهن خذهن يا زيرو، هاي خذهن، هاي حتى راح اعطيك اياها يا زيرو. جرب الحين، الحين ابغاك يا زيرو بسرعة تستخدم القدرات الخارقة اللي عندك. okay؟ لا ما اقدر استخدمها. هاي تقدر. okay شوف شوف يا زيرو، هاي backpack، هاي حقيبة يا noob. انا اعرف يا زيرو. okay شوف شوف شوف، هاي حقيبة. اعرف يا زيرو، اعرف والله. لا ليش اعطيتني اياها؟ شوف شوف شوف، ثواني ثواني. okay ادخل لهاي الحفرة وجرب تستخدم التعويذه اللي عندك. هاي ادخل لها. القفزة؟ لا لا ادخل هنا وجرب شوف القفزة كم ارتفاعها يا زيرو. okay يلا يلا. لا مو هاي الحفرة الثانية يا غبي. ليش؟ ادخل الحفرة الثانية. okay اهرب يا اوغا، اهرب اهرب اهرب. واخيرا واخيرا يا عيال هربت من عنده، الحمد لله والشكر. واخيرا كل مرة اخدعه يا عيال. والله سبايدر مان غبي. okay مو سبايدر مان، زيرو غبي. okay يلا يلا فرصتي فرصتي. جيت. وينك؟ وينك؟ انت عندك هاي القدرة مال الطيران. وينك؟ وين؟ بس انا اشوفك وين طلق. لا يلا تعال، هذا اني موجود، اتحداك تجيني. يلا يا زيرو. ما جاي اشوفك يا noob. هذا اني خلفك يا زيرو يا noob. خلفي خلفي. يلا تعال، شفتني؟ لا هذا اني. والله مستحيل تشوفني بعد. okay خلي اكمل الهروب باسرع وقت يا عيال. اني هنا فوق الجبل. طبعا ما شفتك. هذا اني. يلا لا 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 لا. رجعني ليش؟ ضربت خنزير انت ما ضربتني. okay يا عيال لازم باسرع وقت اختبئ من زيرو. وحاليا انا نسيت اقول لكم الهدف مال اليوم اختم ماينكرافت. نقتل التنين او انت تقتل التنين؟ لا انا راح اختم ماينكرافت اليوم يا عيال بطريقة خاصة ان شاء الله. ترى منطقة الجليد خطره. اعرف خطره، بيها دببه مو؟ لا لا يمكن تطيح جوا القاع وتغرق وتموت. يا الله يا زيرو اسمع، اني ما راح اهتم. تعرف وينك؟ okay اني وينك؟ اني هربت الحمد لله والشكر. طبعا الحلو بالمنطقة الثلجيه ان الرؤية بيها يعني شوية صعبة تشوفون، يعني مسافة منا لهنا ما يشوفني، تمام؟ فهذا الشيء راح يساعدني بالهروب وراح يصعب التحدي على سبايدر زيرو. okay سبايدر زيرو. سبايدر زيرو. قلعه قرية؟ مستحيل. اكو قرية بالجليد اول مرة اعرف. جاي. okay. ابحث عن اوغا، ابحث عن اوغا. تدري انت ساعدتني من قلت لي بالقريه. حلو، حصلت طعام ممتاز. والله ما راح تقدر تمسكني لان انا مو غبي زيك. okay، شنو هاي؟ what؟ قريه. okay، انتبه انتبه. اوه، ماكو طابق ثاني. طيب، خليني اغلق الباب. هذا شنو؟ كوخ ثلجي. هلا بعم القروي. حلو. تعرف البدلة تخليني بطيء. والله مشكلتك هاي يا زيرو. okay، مو مشكله. اغلق الباب يا اوغا. قرية ماكو. يا عيال، هاي كوخ ثلجي او بيت ثلجي، والله عجبني، اول مرة اشوفه بماينكرافت. يمكن قصدك بيت الدبدوب. لا لا، مو بيت الدب، هذا بيوت مال القرويين. لقيت الدبدوب بس ما لقيت البيت. okay يا عيال، هاي شنو؟ الجرس؟ خلي اخوفهم شوية. هاي شنو؟ لقيت القرية، لقيتها. هاي هاي هاي. مستحيل تقدر تمسكني، انا مو غبي. مستحيل. شفتني؟ لا مستحيل. شفتني يعني. مو؟ اوه لا، اهرب يا اوكا. وينك؟ متحول القروي؟ شو هرب مني القروي؟ لا، انا مو قروي يا عيال. شفته من هذا الاتجاه، شفته؟ هذا. هلا اوغا، هلا اوغا. شفتني؟ هلا اوغا، وقف مكانك. يا ويلي، لا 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 لا، والله خوفتني، صوت عالي يمي. طبعا ما اعرف انا اذا جاي تسمعون الصوت او لا، بس والله العظيم مرتفع. يلا يا زيرو، ما شوف زيرو، احنا ما دام بالقطب الجنوبي وصايره عاصفة ثلجيه، اريدك تستخدم القدرة مالتك مال الاعصار للسماء. جرب استخدمها لفوق. قصدك هاي؟ ايه للاعلى. لا لا لا، القدرة مال الطيران ما ادري التنقل، استخدمها للاعلى. okay، استخدمها عليك؟ لا مو علي، للاعلى للسماء. خلينا نشوف شنو راح يصير. والله يريد يغدرني يا عيال. يا اخي لو ما ماخذ كلامك. خلصت من عندك. او انت بالبحر. okay. ترى جي. هلا هلا يا noob، هلا يا noob، هلا يا noob. شنو هذا؟ شنو الاسود؟ اوه، شيء جديد يا عيال، اول مرة اشوفه اني. صندوق وخر. اوه لا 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 لا. okay. شنو هذا؟ عطني الصندوق يا زيرو. شنو هذا؟ يا عيال، تطويره. وخر، انا اشوف. كيف استخدمه اني؟ وخر. يا ويلي يا عيال. اوه، تعطيني قوة فلاش. ايه يعني هذا بس سبايدر مان. هذا شنو الثاني؟ okay اوغا. زيرو، اني حصلت اشياء غريبة والله العظيم، ما اعرف اني شنو هاي. وينه وينه وينه؟ هاي نبتة غريبة، نبتة سبايدر مان. دوب. okay. اوه يا عيال، جاي تشوفون طبعا اكو شغلات غريبة صايرة بماينكرافت. لا هذا على شكلي. ايه دمية دمية. اوه دب يا عيال، دب ثاني هذا، وردة. الدب هذا. اوغا. اوه والله جيت قدرك اخر لحظة، الدنيا جاي تمطر طبعا. okay يلا يا عيال، باسرع وقت اني خلي اهرب. يلا يلا يلا، والله العظيم ما راح تقدر تمسكني يا زيرو. تتحداني؟ اكيد تتحداني؟ اوه يا ويلي يا ويلي، عندي هاي القدرة ما اعرف شنو. القفزة نسيتها. القفزة تمام. هاي jungle، الغابة، واخيرا الغابة. ممتاز، التحدي راح تزداد صعوبته يا عيال. القطب الجنوبي الحمد لله قدرت اهرب من عنده، او المكان الثلجي. اما الحين يا زيرو تعرف وين راح اروح؟ راح اروح الى الغابة. اوه اكو بناية بالغابة. هاي بناية لو شنو؟ يمكن جبل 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 جبل. هو اقول ماكو بناية بالغابة. اول شيء يا عيال. okay يلا يلا بينا بينا، يلا يلا. اوغا. okay ما تقدر تمسكني يا زيرو. ليش ما اقدر؟ no، انت سبايدر مان. ما اقدر استخدم قدراتي.